أسئلة وفتاوى تؤرق فؤاد المسلمين في شهر الصوم والإحسان، أجاب عنها أهل العلم والشريعة لتدخل على فؤادهم اليقين والاطمئنان. وبين الجواز والنهي والمكروه والمستحب سنقدم لكم قطوفاً من الفتاوى الدينية في برنامجكم الرمضاني فتاوى رمضانية مع فضيلة الشيخ ياسين أبو خصوان. إذا رأت المرأة الحامل دماً قبل الولادة بيوم أو يومين، فهل تترك الصوم والصلاة من أجله أم ماذا؟ أجاب على هذا السؤال فضيلة الشيخ لؤي الشربجي بالآتي: الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. الدم النازل قبل الولادة ليس نفاساً، وإنما دم علة وفساد، فيجب عليها الصيام حتى تضع ما في بطنها، والله أعلم.